قبل أن يستعدوا جيش قريش وحده لن يكفي. الطريق طويل والحصار عسير. إذن فلنتحد. ها نحن قد اتحدنا واجتمعنا للقضاء على محمد وأصحابه، فلنرى كيف سيتعاملون وقد اتحدت القبائل ضدهم. تولى خالد بن الوليد وعمرو بن العاص مسؤولية تأمين مؤخرة الجيش. ما هذا؟ هل قاموا بحفر خندق؟ حسنا، إذن فلنقم بحصارهم. استمر الحصار لمدة 3 أسابيع كاملة حتى انسحب الأحزاب خائبين بعدما تعرضوا لرياح قارسة شديدة البرودة، وألقى الله الرعب في قلوبهم وزلزل أبدانهم. كل هذا حدث أمام مرأى ومسمع من خالد، والذي كان في مؤخرة الجيش منتظرا غفلة من المسلمين. لكنهم عندما عادوا خائبين متفرقين ازداد ذلك الشعور الغريب الذي كان يراوده. أيقن أن ما حدث لم يكن محض صدفة، بل تدخل إلهي واضح نصرة لعباده المؤمنين. بدأ يزداد ذلك الشعور ويفتك بداخله إلى أن جاءت اللحظة الفارقة في مسيرته، صلح الحديبية.